Assalamu alaikum wa rahmatullah. Donc, cette partie concerne l'étude d'un ensemble des points des coordonnées x, y, tels que x au carré plus y au carré plus ax plus by plus c égale 0. Donc, c'est un ensemble des points des coordonnées x, y. Les coordonnées x, y vérifient cette équation à l'ensemble. نسميوها مثلا ensemble M. ولكن بشرط بحيث A و B و C أعداد حقيقية. أعداد حقيقية. إذا ناخد A و B و C أعداد حقيقية، نقول سوا A B et C des nombres réels. Alors on considère ونعتبر هذه المجموعة نسميوها مثلا مجموعة E اللي تتحقق اللي هي مجموعة من النقط M اللي ديالها X Y وتحقق أي بحيث العلاقة اللي كتربط X و Y هي X au carré plus Y au carré plus AX plus BY plus C égale 0. إذا أي نقطة يعني من المستوى تتحقق هذه المعادلة لا وهي تنتمي إلى المجموعة E. إذا غادي نقولو نعتبر واحد النقطة من المستوى on considère un point dans le plan, donc soit M un point de coordonnées X et Y, un point dans le plan, mais un point du plan. لتكون M التي إحداثيتها X Y نقطة من المستوى. إذا هذه النقطة M إمتى غتكون؟ يعني في هذه المجموعة. دونك غادي نقول بأن M عندها X Y appartient à l'ensemble E si seulement si les coordonnées ديالها خص يفيريفيو l'équation ديال يعني la condition pour que E et pour que M soit appartient à E. وهاد la condition هي les coordonnées ديال M خصهم يفيريفيو X au carré plus Y au carré plus AX plus BY plus C égale 0. دونك هادي اش اللي تتبادل الدين ديالنا على شكل معادلة دائرة إيكواسيون كارتيزيان دان سيركل. دونك خصني نقلب على الشعاع ديالها والمركز ديالها. إذا غادي نكتب إكس أو كاري بلوس إكس فوالا لي زيكس غنتبع ليهم لي زيكغيك إكغيك أو كاري بلوس بي إكغيك بلوس سي إيكال زيرو. إيكيفالون باش نلقى يعني المركز ديال الدائرة هادي خصني نكتبها على شكل متطابقة أ بلس بي. عندي أ هو إكس عندي زائد غندير زائد و بي كي قلنا يعني في لابارتي بريسيدونت بي هو لو كوفيسيون ديال إكس على دو أ سور دو تو أو كاري. إذا إلا ديفلوبيت هاد المتطابقة الهامة غيولي عندي يعني هاد إكس أو كاري بلس إكس بلس بي أو كاري. دونك خصني نقص بي أو كاري. شكون هو بي أو كاري؟ هو أو كاري سور كاتر يعني سور دو تو أو كاري. نفس الشي بالنسبة لإكغيك. إذا عندي إكغيك أو كاري بلس بي إكغيك. إذا بلس إذا ديال المتطابقة الهامة هو إكغيك ندير عليها بلس و بي ديال المتطابقة الهامة هو المعامل نتاع إكغيك على إثنان يعني بي على إثنان الكل أسيد نفس الشي. غنقص ثاني هاد بي ديال المتطابقة الهامة أو كاري يعني غيتساوي دونك موان بي أو كاري سور كات بلس سي إيكال زيرو سكي إكيفالون إكس موان أ sur 2 au carré plus y moins b sur 2 tout au carré. غنجيب هاد
الأعداد الطرف الآخر إذا غنغير الإشارة غتولي يساوي أ أو كاري سور كات بلس بي أو كاري سور كات موان سي équivalent à x moins a au carré, tout au carré, plus y moins b sur 2 tout au carré égale r au carré. يعني إذا هذا r au carré يعني هذا سين كاري ديال a au carré sur 4 plus b au carré sur 4 يعني نفس المقام ناقص 4 سي. هنا غير المقامات فقط، وهذه نديرو او كاري تساوي لنا هادي ياك. إذا ار او كاري سيتادير كو ار هو هذا. إذا إلا اعتبرنا واحد النقطة أوميغا اللي غنعتبر اللي تبان لنا هي المركز ديال الدائرة، إذا اون كونسيدير le point oméga, les coordonnées moins a sur 2 moins b sur 2. On a alors إذا r شكون هو r؟ هو المسافة بين المركز والنقطة من الدائرة. المركز هو أوميغا والنقطة من الدائرة يعني اللي كتنتمي لهاد المجموعة هي ام. هذا هو الشعاع. الشعاع أو كاري هو أ أو كاري بلس بي أو كاري موان 4 سي سور 4. دونك هاد أوميغا ام أو كاري كتساوي هاد الأعداد إمتى؟ si et seulement si le point M, les coordonnées x, y, appartient à l'ensemble E. إذا إذا اعتبرنا هاد المتساوية، إذا هنا أشنو يمكن هادي تاخد شحال من قيمة؟ دابا أو كاري خصها تكون موجبة. إذا لو بروميي كا نقوم رمار بروميي كا الحالة الأولى إذا كان سي أ أو كاري بلس بي أو كاري موان 4 سي سور 4 نيجاتيف. إلا كان نيجاتيف يعني البسط لا يكون نيجاتيف لأن المقام موجب أصغر قطعا من صفر. إذا هل إذا كانت هذه أصغر من صفر واش هذه المتساوية صحيحة؟ نو. دونك هاد ليغاليتي ني با فري، وبالتالي لونسومبل أو est un ensemble vide. Donc, ça implique que l'égalité de l'étoile, est fausse. Donc, l'ensemble E هي مجموعة فارغة. Le deuxième cas يعني الحالة الثانية سي إذا كانت تتساوي صفر أ أو كاري بلس بي أو كاري موان 4 سي إيكال زيرو. إذا كانت كتساوي صفر إذا كتكون هاد المتساوية دونك ليغاليتي étoile sera oméga m au carré égale 0. Oméga m égale 0 implique que oméga m égale 0, c'est-à-dire que m est confondu avec oméga. Donc l'ensemble E ou bien l'ensemble des points M, on a le point oméga.
Donc, l'ensemble E ayant le poids oméga, le singleton oméga. Le troisième cas. Troisième cas, si A au carré plus B au carré moins 4C supérieur strictement à 0. Donc l'égalité sera vraie. Car le carré est toujours positif. Donc l'égalité étoile sera oméga m, si oméga m au carré il y a A au carré plus B au carré moins 4C, donc oméga il y a racine carrée de A au carré plus B au carré moins 4C sur 4. دي كتساوي racine carrée ديال 4 هي 2 racine carrée ديال A au carré plus B au carré moins 4C sur 2. إذا كي غتكون مجموعة E, c'est-à-dire que l'ensemble E هي الدائرة اللي المركز ديالها أوميغا إحداثيتها ناقص أ على 2 و ناقص ب على 2 وشعاعها هو الجذر المربع ديال أ أو كاري بلس بي أو كاري moins 4C sur 2. Donc E est un cercle C du centre oméga moins A sur 2 moins B sur 2 et de rayon R qui égale racine carrée de A au carré plus B au carré moins 4C sur 2. إذا من هاد ثلاثة ليكا يمكن لينا يعني نستنتجو خاصية اللي باش غنعرفو هاد المجموعة. إذا طريقة دراسة المجموعة هي هادي، تعطينا المجموعة تنحاول نكتبها على شكل معادلة دائرة، تنجبد تنحاول نلقى المركز وتنشوف من بعد المتساوية يكون فيها R أو كاري، وهذا R أو كاري شكون هو الشعاع أو كاري. شكون هو الشعاع؟ هو المسافة بين أوميغا ونقطة M من الدائرة، يعني وتنعرفو هنايا بأن المسافة دائما موجبة. إذا إلا كانت مسافة منعدمة يعني النقطتان منطبقتان، يعني دوك النقاط M تنطبق مع المركز أوميغا. وإلا كانت أصغر من صفر نرى المتساوية غير صحيحة. لماذا؟ لأن المربع دائما موجب. وإلا كانت أكبر من صفر إذا المتساوية صحيحة. ومجموع تنعرف بأن مجموع مربعين هو عدد موجب، يعني إلا كان A أو كاري بلس B أو كاري راه خصو دائما يكون موجب، ولو كان تيساوي صفر فإن A يساوي B يساوي صفر. إذا نشوفو يعني أمثلة. شوفو إكزامبل. ليكزومبل واحد. ليكزومبل واحد غنعتبرو واحد لونسومبل E ensemble des points M et ensemble des points M de coordonnées X, Y, tel que, bien qui vérifie X au carré plus Y au carré moins X plus 3Y moins 4 égale 0. إذن donc on a X au carré plus Y moins
plus y au carré, pardon, moins x plus 3y moins 4 égale 0. équivalent x غنجمع عاوتاني لي زيكس عندي x au carré moins x شوف لي y plus y au carré plus 3y égal عندي عدد واحد غنجيبو لهنايا ولا نخليه كاع moins 4 égal 0 حتى للآخر ونحول أعداد المعلومات للطرف الآخر. إذا دابا غنحاول نخرج المتطابقات العامة. إذا هادشي كافي. عندي المتطابق العامة أ ديالها هو إكس، عندي ناقص غندير ناقص بي ديال المتطابق العامة هو المعامل نتاع إكس على 2 اللي هو موان 1 سور 2 تو أو كاري. في الأخير ديال المتطابق العامة غادي نزيد 1 سور 4 1 سور 4 دونك خصني نقصو موان 1 سور 4 بلوس حتى هنا متطابق عامة أ ديالها هو إكغيك بلوس بي هو المعامل نتاع إكغيك على جوج هي 3 على جوج الكل أس 2 ناقص بي أس 2 يعني 3 أس 2 9 2 أس 2 4 ناقص 4 يساوي 0. إذن إكس moins 1 sur 2 tout carré plus y plus 3 sur 2 tout carré غادي إلا جبناهم من الطرف الآخر غتولي هي 1 sur 4 plus 9 sur 4 plus 4 كيغال نعاود نوحد المقامات. المقام واحد هو 4 من 1 زائد 9 زائد 16 اللي تساوي 26 على 4. إذن هذا هو إر أو كاري. إذن نكتبو على شكل أو كاري يعني غيعطيني راسين كاري ديال 26 سور راسين ديال كاري ديال 4 اللي هو تو أو كاري. دونك فوالا إر أو كاري c'est-à-dire que R égale racine carrée de 26 sur 2. Donc l'ensemble des points est un cercle de centre oméga 1 demi moins 3 demi et deux rayons R égale racine carrée de 26 sur 2. Donc E, l'ensemble E est un cercle de centre oméga, les coordonnées 1 sur 2 et moins 3 sur 2. Et de rayon R égale racine carrée de 26 sur 2. L'exemple, le deuxième exemple. Exemple 2. غنعتبرو مجموعة أخرى نسميوها مثلا أو بريم. هذه المجموعة أو بريم هي مجموعة من النقط M الأحداث ديالها إكس إكغيك والتي تحقق المعادلة إكس أو كاري مثلا بلس y au carré moins 6 fois x plus 2 fois y plus 10 égale 0 بنفس الطريقة. إذا قلنا y au carré plus y au carré moins 6 fois x plus 2y plus pardon 10 plus 10 إيكال 0. دونك غنحاول تاني نجمع لي زيكس غتعطيني إكس أو كاري موان 6 فوا إكس بلوس إكغيك أو كاري بلوس 2 فوا إكغيك بلوس 1 بلوس 10 إيكال 0. دونك عاوتاني نخرج متطابقات العامة أ عندي هو إكس
ب هو ناقص 6/2 هو 3 نقول أس 2 ناقص ب أو كاري يعني موان 9 بلوس لا ميم شوز بور إيكغيك دونك أ ديال ديال المتطابقة العامة هو إيكغيك أو ب هو المعامل تاع إيكغيك اللي هو 2/2 اللي هو 1 نقول أس 2 دونك أنايا غادي نقص ثاني ب أو كاري اللي هو 1 أو كاري اللي هو 1 بلوس 10 إيكال 0. شنو كتعني؟ كتعني إكس موان 3 تو أو كاري بلوس إيكغيك بلوس 1 تو أو كاري إيكال نجيب نجمع هاد الأعداد ومن هنا تساوي صفر يعني عندي ناقص 9 ناقص 1 ناقص 10 زائد 10 كتساوي صفر. وشنو إذا باش يعني كوم رابيل يعني إذا كان أ أو كاري بلوس ب أو كاري إيكال 0 alors A égale B égale 0. Donc, l'ensemble E, l'ensemble E est le point مثلا أوميغا ولا A ولا اللي بغيت تنسميوها A de coordonnées 3 et moins 1. نعم ننتقل دابا يعني الحل ديال المتراجحات. الحل ديال المتراجحات يعني إذا كانت أكبر ولا أصغر من صفر. نشوفو يعني هاد المجموعة يعني أشنو كتعني شكون هما هاد المجموعات النقط اللي تحقق هاد المجموع يعني هاد عفوا المتراجحات. إذا كمثال يعني سيدي حل المتراجحات التالية يعني résoudre l'inéquation suivante. نديرو كاع دي زينيكواسيون ماشي مشكل. دي زينيكواسيون suivante. مثلا لينيكواسيون الأولى هي مثلا x par exemple x au carré plus y au carré moins 2x plus 4y مثلا moins 4 نديرو inférieur ou égal à 0. إذا غادي نحاول عاوتاني نكتب هاد المعادلة على شكل الصوم ديال لي كاري باش نشوفو شنو تعطينا. إذا أنا أولا غنجمع لي زيكس شنو تعني؟ تعني x au carré moins 2x plus y au carré plus 4y moins 4 inférieur ou égal à 0. كتعني بأن يعني هذا كمتطابقة مع تعطيني x moins 1 au carré moins 1 هذا غتعني plus y plus 4 sur 2 2 au carré moins 4 inférieur ou égal à 0. هذا غتعطيني x moins 1 au carré plus y plus 2 au carré moins 5 inférieur ou égal à 0. إذن هي x moins 1 tout au carré plus y plus 2 tout au carré inférieur ou égal à 5 ياك. إذا إلا اعتبرنا ليكواسيون ديال x moins 1 tout au carré plus y plus 2 tout au carré égale 5 est une équation. Donc c'est une équation d'un cercle C de centre oméga de coordonnées 1 moins 2 et de rayon
R égale racine carrée de 5. إذا عندنا inférieur à R. إذا هاد l'ensemble دي بوان M اللي عندها لي كوردون ديالها X Y شنو تيفيريفيو؟ يعني تيفيريفيو هاد ليكواسيون يعني اللي شفنا في الفقرة اللي فاتت. لا يعني إذا كانت أصغر من R. إذا شكون هي هاد المجموعة ديال النقاط M؟ هي النقاط التي توجد داخل الدائرة التي معادلتها x moins 1 au carré plus y plus 2 au carré égale à 5. Donc les solutions, donc l'ensemble, bien l'ensemble des solutions de l'inéquation, ensemble de solutions de l'inéquation et des points M qui sont التي توجد داخل الدائرة à l'intérieur du cercle C. إلا كانت أكبر يعني à l'extérieur، كانت أكبر عاوتاني à l'extérieur، كانت تساوي صفر يعني مجموعة النقاط هي المركز، يعني هي النقطة يعني النقطة أوميغا. مثلا إذا كانت هادي تساوي صفر يعني لونسومبل هي اش هي لو بوان أوميغا دو كوردوني ان اي موان دو. اي بار سا يعني مثال آخر تاع لو دوزيام إكزومبل تيقول لنا مثلا إكس أو كاري بلوس إكغيك أو كاري بلوس دوز إكس بلوس كاتر إكغيك بلوس كاتر سوبيريور ستريكتومون أ زيرو. عاوتاني يعني بنفس الطريقة غنلقاو يعني يعني نكتبو هادي على شكل معادلة الدائرة، غنلقاو المركز ديالها والشعاع ديالها. يعني غنلقاو تاني إكس موان إكس أوميغا أو كاري بلوس إكغيك موان إكغيك أوميغا أو كاري supérieur strictement à R. Donc l'ensemble des points هما les points qui existent à l'intérieur du cercle. Ils n'appartiennent pas au cercle. علاش عندي pardon à l'extérieur. L'ensemble à l'extérieur. Donc l'ensemble E et l'ensemble des points M, X, Y qui sont à l'extérieur du cercle C. C'est prévu C et n'appartient pas au cercle C. علاش عندي ستريكتومون الأول عندي أو إيكال يعني هاد لونسومبل راه كونتيان لو سيركل تاعو. نمشيو للفقرة الموالية.